والتقينا بشقر حلو ململمي، قالت إلي I love you, you love me. قلت لها جايب معي هلجوسة توفر علي وعليك الترجمة. مرحبا. الين سليم. شو الشقرة هي؟ ما شاء الله على شقاري. تقبري. كيفك ست ليلى؟ تمام، كيفك انت؟ ست ليلى سمور، كيفك؟ لك شو اخبارك؟ كيف لقينا؟ اي والله والله هيك. يلا مو مشكلة. اقول لك شو تشرح لي بعدين. لا حلك شو القصة. هذا ستي ما انت كنت ماشي وقلت يا ربي يجمعنا بشي شقرة حلوة ململمة. ايوه. عم دور عروس. ايوه. والله عم دور عروس يا ست ليلى. هون؟ ايه بعرضي. عم دور، ما في دومري برا، ولا الدنيا شو بتلاقي حالي فوت تلاقي العالم ناح البرادات بتفرج عليهم، الجو هون مكندش. بدك تلاقي عروس هون؟ تعالي لك شغله، تعالي لك شغله. بما انك انت بنت بلدي، يا حبيبتي يا بنت بلدي. يا غيا يا غيا انت بنت بلدي كمان. شو رايك نطلع وتلاقي لي شي عروس هيك؟ عم دور على عروس. انا بدي فوت من الباب، يعني بدي انقر الباب نقر من اصل خيي. بركي ان شاء الله هيك الله يخلينا اياكي يا رب. شو رايك؟ اتكلنا على الله. هلا هون بدك تدور لها؟ وين ما بدك. شحارة بلكي هيك، بلكي مدري شلون صاروا. لا لا لا، شوفي ليش وجوههم مدري شلون هن. لا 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 ما انت متى ما فتي قلتي لهم، انت شرحتي لهم الوضع. ايوه. انا قد صار لي هون 6 سنين يعني باوروبا بشكل عام. أيوة. بس ما عم لاقي طلبي. بدك اياها اجنبية ان شاء الله؟ اكيد طبعا. ما حتلاقي. ما حلاقي اجنبية؟ لا ما حتلاقي. تعال بندور. كل العرب صاروا. والله صح، ما عاد في اجانب، بندور. تعي يعني تعي. تعال. الله يخلينا اياكي يا ست ليلى. على عيني على عيني على عيني. اسمحي لي اخذ معك سيلفي؟ يا حياتي. شوفي وينك؟ اهم شيء اهم شيء اهم شيء ما بدي اياها تكون شاضومي. ايوه. شو مواصفاتها اللي بدك اياها انت؟ عندك شي صورة هيك شيء ببالك؟ ايه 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 ايه، ابي كل شيء بنت عالم وناس. ليش شو بدها تكون يعني بنت قرود مثلا؟ اكيد كلهم اولاد عالم وناس. ايه يعني هذا القصد، يعني انه تكون بنت عالم وناس، يعني تطبخ، اهم شيء تطبخ. ايوه. ممروته مرت، شايفي شلون مرتت مرت، شوفي شوفي هذا منظر بني ادم ها. ما شاء الله حولك. انمرت انمرتت مرت، لا طبخه مثل العالم والناس، لا غسله لا نفخه لا شو بدي اعمل بحالي؟ بجيب لك عروس؟ ايه خلص. إيه؟ واهم شيء الله يخليك تكون بتعمل باميه. باميه وملوخيه. باميه وملوخيه. يا حبيبتي شلون بدنا نقول لها اياها هاي الباميه؟ ما بعرف هلا في هلا شو اسمك؟ انا استدعيتك تكوني خطابه؟ ايه يلا. يا حبيبتي يا خطابه. تعال نجرب. تخطب لي، تخطب لي انا اساسا. او مثلا شو رايك هيك؟ ما حبيتها. ايه فضاء والله بتشبه، حلوة منيحة. بتشبه ام كريستوفر. لك امشي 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 استر عليك امشي. ما بعرف ليش حاسه، يمكن حاسس كل شيء لانه هون برودة ورطوبه. حنلاقيهم كلهم باردين وختايره، خلينا نطلع برا بركي بنلاقي هيك شوي. طيب تعال نشوف. يا حبيبتي استني لاتبرفى. لك هذا مو برفان. شو هذا؟ هذا هذا للشعر، للشعر جل. يا حبيبي يا شعرة. للشعر هذا fixateur. شو رايك البس لها نظارات؟ جرب هالنظارة والله وشو بلكي جرب نار الغيرة. جاذبين؟ مجزة. يا عيني يا عيني، اي شو هال look هاد؟ شلون بقى؟ اشلح اشلح اشلح. ظريف بحياة. لا صرت هيك مبين اجنبي، ما عاد يتجوزوا هون ما في. يما ارحميني، بدك وحده هيك تحن عليك. حنو إيه شو يعني؟ لازم تحن عليك يعني حتى ترضى. امشي هيك يعني شو؟ لا لا بس لازم تحس انه انت يعني بحاجة friend، يعني هيك رفيقه حنونه. بالضبط. لازم يحسوا انك انت عايش بفراغ. طيب شو بدنا نساوي؟ عيش فراغ. اكثر من هيك فراغ؟ طيب تعال نشوف برا. مشكلة والله صعب واحد دوار. شوفي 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 شوفي. إيه، شو رايك هاي؟ استني شوي استني شوي لحتى اذا لهف يلهف قلبي يا حبيباتي بأحلاك. Hello. Hello. Hi. Hi مثلا. ما ها. I think I saw you before. Me too. Yeah. I saw you, but I don't know. Yeah, she's the one. Am I right? شو رايك فيها؟ شو رايكم فيها؟ حلوة؟ Okay. First of all, I'm gonna explain to you. She's the one who's looking for a wife for me. So I told her I need someone, just she has to be hot. And I like the style, your style. So do you know someone just like you is looking for a husband? No, I don't. I cannot say just yes. You look wife for her. Yes. Yeah, yeah, why? Why? Because I need wife. I'm looking for wife. He's lonely. Look, I'm lonely. Lonely And look, boy. I need someone to cook for me, to wash clothes, to do watch movie with me. Everything. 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 Is it difficult? I don't know. ما في نصيب. لا تواخذونا شوف شكله لك قاسي. غيرها، مش لك غيرها، تعال. والله والله العظيم بستاهل العمى غيرها. مو معقولين. هاي شو رأيك؟ لا، هي ما بقدر ما بقدر ما بقدر ما بقدر. هاي ما انا البياض الش... مو مهم الباب. حنفوت على المستودع، تعال حبيبي يا تعال نطلع بالمترو، بركي بنلاقي بالمترو. إيه، كيف بدنا نرجع؟ ربك بيسرها عند الفشل. بايدك، برجلك اليمين. لا والله، لا والله، برجلك اليمين، برجلك اليمين، برجلك اليمين، برجلك اليمين. طج يا حبيبي. ايه. والان نحن شو في عنا؟ ديك ولا دجاجة؟ دجاجة. صوت الباب مثل الديك، مثل الدجاجة، ما بعرف. هاي اسألي. لا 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 لا، امشي، لا، امشي. بدنا واحدة. بدي وحدة تناسب. أنا زلمة ممشوط، طارق طويل. ممشوق. ممشوق. ممشوط ممشوق. هي هلا. لو ما كان معها حدا كنا قلنا لها. هي شكلها بتفهم واكابر بنت على الناس. لا ليك ليك خجولة يا حرام. طب هلا ليش عم تطلعي مع حدا في معها حدا؟ بركي كانت متجوزة. عادي. ليك هي بدي وحدة تكون حنونة. الصغار بدنا نسألها. الحناين يكونوا كبار. بتعرفي هيك الام الحنونة بتكون هيك مربربة، فاهم شلون؟ تلاقي كل قرنة، كل كردوشة بتحكي قصة وحكاية. كل كردوشة بقرنة. كل كردوشة بقرنة. عن جد والله يا جماعة ما عم نلاقي، ما عم نلاقي طلبنا. وين بدك تلاقي؟ وين؟ ما في ما في حدا. بالشارع. عن جد ما في حدا. وين بدك تلاقي؟ ما في الدومري يا زلمة. طيب شو بدنا نعمل؟ طب ليلى شو رايك شغله؟ تعال رحنا نقعد بجنينة. ايه بلكي بعزمك على ايمع. على ايمع؟ على ايمع. وين بدك تلاقي الايمع؟ ما في ايمع، ما في شيء، ما في عالم يا زلمة، ما في حتى عالم. Excuse me. Excuse me. How are you? You speak Arabic? شوية حبيبي، أنا زلمة، أنا راجل بدنا نتزوج. هذه والدتي بدها تدور لي على عروس. ابحث له عن امرأة زوجة، ابحث له عن امرأة زوجة. أمي أمي أمي. نعم نعم أمي. الزوجة ما في زوجة؟ لا يوجد هنا في العائلة أختك، بنتك، خالتك، كلهم. استر عرضي، الله يستر على عرضك. إنه لا ما في؟ هذه الكلمات. ما في، كلنا كلنا مزوج. أنا أنت كنت تزوجت أنت؟ شكيتك لله، شكيتك لله، الله يبعث لك ويبعثنا عمي. شو شايفين يا جماعة اللي عم يعانوا بدهم يتجوزوا، شايفين؟ شفت تجوزوا؟ عم نطلب بالشارع، شايف؟ اسعى يا عبدي الاسعى معك. يعني واقفين قاعدين عم تسالوا انه ليش ما عم يتجوز حدا هون؟ ليش ما حدا عم يعمل شيء؟ طب واحد طيب يعني شو هذيك الجنينة مثلا؟ لك ما فيها الدومري، فيها بس بسكليتات، يعني ما بتعرفي، واحد بيستنى رزقه. وين نلاقي لها؟ نقعد ننحش السنة. بلا ما تتجوز، بلا لك هالقصة. طيب شو بدنا نساوي؟ فكرنا شي مشروع، طب نتسلى يعني شوي. طيب عن جد بيع لك شي شغله هيك، شو لك شي شغله وبيعهم هيك بالجنينه مثلا. بيع شغله بالجنينه. ايه تتسلى مثلا على عمل لك بدي اتجوز، تقولي لي بيع عرانيس، بيع بدي اتجوز، بدي اتجوز شي شغله هيك يعني. هلا انا عندي لك شغله ست ليلى، لك شغله، هلا انا عندي على ال social media في كثير عالم بيطلعوا بدنا نتزوج بدنا نتزوج، تعالوا شوفوا شو عم بيصير بهالدنيا هون، ما حدا عم يتزوجنا. لحالي بدا يعني بتقومي انت بهالموضوع هذا، بركي اذا فتنا من الباب ممكن نحل هالموضوع. لك حتى الرجال عم بيقولوا لك انه ما في نسوان، الزلمة عم بيقول لك بدك تتجوزني يعني تجوز. اسمعي، بنمسك الام، شفنا شي ام بركي عندها شي بنت، شي عندها شي قصة، هيك تساليها منك إلها، اسمعي يا بنتي، اسمعي عندي ابني بده يتجوز، عندك شي عروس؟ اقل شيء بنفرجيهم نحن عم نسعى، لانه العالم عن جد هون عم تلاقي صعوبة يا ست ليلى. بتسالها للخاله هيك. Hello. Bonjour. Hi. Bonjour. Hello. Do you speak English? Nee. Russisch. كروش. Hi. كروش. عم يدور على عروس. عروش. كروش. عروش. عروش. كروس. كروش بعروش. عروش is عروش. Is it تم تح تح تم تم تح تم تح تح؟ Not dancer, not dancer. Not dance. Wife, wife. Wife. Wife, wife. I'm looking for. Oui. Yeah. Right. Nederland bir praten. Ja, ik ben kijken vrouw. Ja. Vrouw? Ja, ik, Kijk. Vrouwenlief? Ja, ja. Wat vrouwenlief? Nee, nee, moeder. Mijn moeder. Ja, ja, mijn moeder. يا حبيبتي يا moeder، يا حبيبتي. Serieus moeder? يا moeder. ماما. Nee, mama nee. Moeder, mama, mama. Mooie, mooie. 30 jaar. Nee, nee, nee. She is my mother. Serieus? Yeah, serious. Syria. Serious. Yeah. Good, Yeah, good. good. Da. I look what the دا دا. والله ما في حدا والله ما حدا. والله ما حدا، والله لا دق ابواب ولا شوف دق لك شبابيك. هاي كروش مروش، انا ما بعرف شو بدنا نحكي. طلعتنا من المجازان، كنا عم نتسوق يا زلمه. طب لحظة شوي، هلا انا اذا رحنا قعدنا ب coffee shop ما ممكن لقينا شي عروس؟ بركة. بعزمك على كامتشينو، كابتشينو. كابتشينو؟ ايه، شو رايك؟ طيب مو بدك تلاقي كافيه، وين الكافيه عيني؟ امشي بديار الله، وين ما هذا هون. اينما ما هذا أما ثلاثة كافيه. يا حبيبي يا كافيه، اي والله. نسألهم، بنكتب لافتة بنكتب عليها نبحث عن عروس. نبحث عن wife. عن wife. عن امرأة حنونة. هلا هون بيحكوا فرنسي، بيحكوا فرنسي على بيحكوا على بلجيكي، ما بعرف. فرنسي. فيا جماعة لا حدا يسرعني، شايفينها؟ قال في واحد عم يقول لي حط لي اعلان ابحثوا عن عروس عندي بالصفحة. هلا ها ست ليلى، والله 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 العظيم. وين بدك تبحث عن عروس؟ هلا انا طالع، هلا ما قلت لك طالع انا، شفتيني شو عم بحث هلا بالشارع انا. عيني شفتك. ايه. وما لقيت. انت مسكين ما عم تلاقي عروس. هلا هلا بنشوف. مشان تشوفوا بعينكم، مشان العروس بالشام. عروس بالشام؟ يا حياتي يا عروس بالشام. بدك تشوفي كافيه؟ داعي نعمل هيك. يا سلام. والله وين هيك انا بدي focus، شوف هيك focus. قولي هربوا. استر. لا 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 ما زبطت، ما زبطت. ما كانه ما شايف. تتذكريها هي ست ليلى عنا نفسها على موقف ركن الدين الرئيس نفسها. عنا احلى. طبعا. عنا احلى. احنا كل شيء عنا مميز بالعلامه، ما عم يفتحوا لنا الطريق. مفتوح الطريق بس نحن واقفين. انتظرونا الجماعه. إيه فتح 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 بسرعه بسرعه، فشخي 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 ست ليلى فشخي. يا حبيبي فشخي. إيه. والله بيني وبينك ابعث له قلت له النظام، ما حلو النظام. النظام هذا واللي هيك تمشي على قيود. صندقين. كلهم صندق عن جد. صندقين لانه الساعة 7 لازم يكونوا فايقين، الساعة 12 لازم. تخيلي انا بتعرفي، تعي لك شغله، تعي لك شغله، انا امشي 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 لك شغله. شايفه هالمنظر؟ استني شوي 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 عم نمشي وياكي، تعي. شايفتيها؟ انا هيك كبرتيها، هيك طالما قاعد بهالبلد. انا اللي جنبه. انا طالما انا قاعد بهالبلد هيك حتصير كبرتي. يا امي عن جد عن جد، يعني مش عرفتي ليش بدي عروس؟ عشان اضمن يا حياتي. بركي بالله. حياتي امشي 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 امشي، فوتي فوتي اساليها والله ما انت وينك يا حياتي. يلا وين وردتها منه وفيها. تفضل يا مو يا مو. Hello. Hello. I'm looking for a nice flower. What a nice flower. Yeah, to give it to wife, for a wife. But I don't have wife. I'm looking for a wife first. He's looking for a wife. Okay, you wanna use a flower? My mother, she's looking for a wife, so I can buy a flower and give it to her. Can you help us to find Can you help a us? Wife for my son? I think you have a lot of people. They come to you here. There is no wife. عم تقول لك No there is wife. No wife. No wife? No wife. No, we can Just the flowers. We can sell flowers, but Oh. صدقت انه هون بس flower؟ So there is no chance to get wife. No, no, no. Where can I get wife, do you think? I don't think you can buy it or anything. Not buy it. I'm looking for some. I'm looking for a wife. I don't know. Go on a dating site. Okay. When I find someone, I will buy a flower. I will send my mother. She'll buy it. Merci beaucoup. Okay. Thank you. حكيناهم بالحسنى. فضحتنا. حكيناهم بالحسنى معنا. فضحتنا. فكرتك بدك تشتري. قلت لك بدك تشتري. قلنا لحالنا بنلاقي وردة ومرة مع عروس مع بعض، ما لقيناها. Hello أنا. Hello. Hi. Can I ask you something? عربية، احكي عربي. You speak English? Oh my God! Hello, auntie. How are you? My name is Mazen. My mother. Yeah. ليلى يا حبيبتي يا ماما. حبيب قلبي. Yeah. We are looking for عروس. تكلمي عربية؟ What's تركي. Turkey? صعبة. Ben لازم ben احتياج çok احتياج احتياج ne? احتياج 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 شو احتياج. ورا ما المرة شو عندهم مرة؟ أفندم. Koca no, ne koca? Bana lazım değil. Ne koca, no koca, no koca. Wife, I'm looking for a wife. Wife, halal, halal, halal. Bismillah, ya Rab, halal. حلال حلال. Why? Why with me? Maybe you know, maybe you know someone. I know someone. Yeah, No, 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 no. you don't know anyone. Thank you. Thank you. يا فضيحتك. لا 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 لا. هاي دقينا الابواب، شايفين عم ندق ابواب. انت ما قلت لي شو عم ندق ابواب مثلنا مثل عاداتنا وتقاليدنا، عم نمشي بالطريق. انا ماشي، انا ماشي بالطريق الصح ولا لا؟ عم دق، عم فوت من الباب، من عم دق الباب من بابه ولا لا؟ ابن قصر. شايفين يا جماعة الخير؟ شايفين؟ شايفين؟ والله ما عم تزبط معي. شو بدك تطلع البناية هاي؟ لا تفكر كثير، لا تفكر كثير. شو رأيك؟ محل مطالع هذاك ابو الشباب. ايه بتعرف شو عنده. لا ما بعرف، هلا انا عم فكر ب solution. لازم اليوم ما اوصل على البيت إلا غير معك كون عروس. وكاتب الكتاب يعني. والله صعبة بدك. هاي لقينا خطابة وبنت بلدنا ومن دمنا ومن لحمنا وما طلع بايدنا. وما طلع بايدنا. ما في عروس هون. شفتوا شفتوا شو هربة؟ ايه كلهم هربوا على فكرة. بعدين كلهم ليش عم يهربوا منك؟ ما بعرف شو حاسين. شو بني؟ شو بني؟ ما بعرف فيك شيء. انا؟ ما بعرف. يعني شو شايف؟ هلا يعني انت عين الله عليك، بس انه بتعرفي بيشوفوك هدول، بلكي شايفينك هيك شيء شغله مو هلا يعني. ليش مو ما فيني شيء، ما فيني شيء، عين الله علي زي ما شفت عم يهربوا منا؟ هلا ضروري اقول لك شيء، كلهم هربوا. ملصوا هدول. حتى التركية ما بصير شيء. هلا تعي تعي لنشوف. هلا انا لك شغله، انا مالي غير اقعد مستنجد برفقاتي اللي ملصوا. هدول مثلا يا حبيباتي يا حبيباتي، هلا بيعضي ولا كبرت، انا كبرتي هيك. بتعرفي شغله، اذا حنضلنا طول عمرنا هيك لا حدا منطش فينا ولا حدا سائل عنا. رح تتخلل عيني، انت هون رح تصير مخلل. ارجع ارجع. هلا لازم نحن نشوف حدا كبير بالعمر. هلا قالوا واحد لازم يسال اللي اكبر منه، صح؟ شوفي هو ليش عم تلاقي حدا تلاقي اللي اكبر منه ولا اصغر منه؟ هلا اساسا هي على فكرة عايشه وحيده، هي طول عمرها مبينة. وليه؟ امشي امشي امشي. استني استني استني. انك بس فقاسه ركن الدين جسر الرئيس، نفس الفقاسه. شايفين؟ الله يجبر بخاطرك. شايفين يا جماعة؟ ليك عم طلع فيك. بالله عن جد؟ شكلها احمرت عينها منك. طب اساليها، روح هي هربت. وين؟ طب شو ما قلت لك كله عم يهرب منك؟ بتعرفي ست ليرة؟ نعم. انا اقول لك شغله. انا انا يعني عندي ايمان كبير اذا حضرتك رحتي حكيتي معها هيك، يعني قلتي لها هلا هلا اول شيء حتفكر هي انه انت راح تخطبيها إلها. هن ما بيعرفوا هالعادات والتقاليد، عرفان شلون؟ قلتي لها اسمعي، عندي ابني ما شاء الله طول بعرض وسبع لغات، بيحكي فرنسي بدون ما اقول لهم شايفين العينة معي. ف ايه بركي. طب بركي هديك عم يطلع فيك كثير هذا. وليه؟ بركي عنده اخت، بركي عنده، معقول هالدرجة وصلت؟ بركي امه صغيرة، ما بتعرف. لا حبيبتي يا امه، امه صغيرة؟ هو صغير. شافتيني انا كثير اختيار. تعي اسال الزلمة، اساله. تعي والله هذا بياع موبايلات، بسأله. تعي تفضلي انت امي. Bonjour. Hello. You speak language English. You don't speak English. What you speak? Ne film, ne? No film, no film, no film. Do you speak? What do you speak? Arabic? Arabic, Netherlands. Okay. Let's go. I'm not going to be here. Thank you so much. Thank you. حتى منظر ما بدي خليه. شكيته الله. بي عربي. مدري ليش خاف منه. يمكن يجيب له التموين. هذا ايه يمكن حسبها انه لماذا هذا الرجل يصورني. فلذلك الامر يا جماعة، عروس ما في، عرسان ما في، عروس لا تسعى بشيء، عروس ما في، الدنيا تغيرت، الدنيا قلبت، حميد ربك انك عايش. انا بدي اطلب منك طلب هيك، وينك بما انك بنت بلدي، انا بترجاكي رجاء على عيني، بدي اياك تعلميني كم طبخه. وتقولي لي كيف الواحد بيكوي وبيغسل وبينشف يعني لازم. بس انا بس حتى اكمل طريقي ما بدي شيء، بيكون الله يجزيك الخير. ايه تكرم عينك. عن جد. طبخ؟ انا مستعد كل مرة اجي تعلميني طبخه، عملنا شيء قصة تعلميني، بس لانه شفتي حياتي شلون مكركبه. بعدين في كثير شباب هيك عايشين لحالهم، بركي بيتعلموا طيب، لانه شكيتهم لله النسوان شو صار فينا، شو عملوا فينا بهالغربه. هن اللي عملوا. ايه والله. وين النسوان؟ انا من بس وينهم؟ لا لا ايه النسوان كنا جبنا لك وحده. فيا جماعة الخير عن جد، هلا انا قلت لها ست ليلى، ست ليلى حتعلمني الطبخ. دوروا له على عروس، امانه دوروا له على عروس، هذا الشاب الطفل البريء الذي يحتاج الى الحنان، انه محروم من الحنان ومن الهدوء. He is very calm. نعم. ويبحث عن wife جميلة وحنونة وعربية وبنت أصل، وأهم شيء إنه فايت من الباب مش من الشباك. اي والله. اللي بيلاقي عروس يكتب لنا sur internet العنوان تبعه مشان نلاقي العروس تبعه. أجل أجل. Sur internet. Sur internet. Sur internet. يا حبيبي شفتي شفتي والله هذا يا حبيبي يا حبيبي يا وفا يا حبيبي والله. Wow wow حبيبي is your dog. حبيبي يا dog يا حبيبي. Very nice. Oh, very nice, very nice. He's the best. Are you living with the dog only? Yeah, yeah. Oh, will you marry me? No, seriously, I'm not joking. Okay. Oh. لقينا. Okay لقينا العروس. إنها العروس القادمة. Oh my God. Will you, will you... يلا يا جماعة هاي لقينا العروس. شكرا ست ليلى والله. يلا وين عروس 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 عروس. الله وفقك. هلا خلصنا، شايفين شلون يعني بدكم تجيكم عروس عروس. شكيت والله مع الكلبة. الله يجزيك الخير يا حبيبي يا حبيبي. Thank you so much. I really appreciate it that you accept me as a husband. My pleasure. وهي أصدقائي حنسكر ال live ولقينا العروس وخلص معنا. مشي الحال. الحمد لله. الله يرزقكم مثل ما رزقنا. قصة اشتغلت خلص. هي شفت شلون؟ بدنا الحكاية فكرة زبط الأمور، لولا هالكلب ما كنا تجوزنا. Without this dog I will never I didn't find you, you know. Thank you so much. هي لقينا العروس مشي الحال. الحلقة الجاية بنعمل لكم العراضة. حنشوف العراضة. يلا تشاو. يلا حبيبتي يلا يلا let's go. يلا يلا let's go. Bye bye. Ciao ciao.